ولا غيرها. طيب، النقطة الأخيرة في القضايا التفصيلية قضية الفن. الصادق المهدي يبيح الموسيقى، لكن حتى ما عنده أدلة ذات غريبة. يعني الأدلة اللي استدل بها على جواز الموسيقى قال كالآتي: قال الموسيقى تأتي بأصوات تحاكي أصوات الطيور المغردة والحيوانات، فهي تحاكي أصواتا طبيعية وتنظمها في أنغام لتستميل الطباع مثل ما هو أثرها في عالم الحيوانات والطيور، وهي في هذا المجال على حد التعبير القرآني أمثالكم. ده كلام يا صادق المهدي. يا أخي ما تجيب لك دليل فيه فائدة يا أخي. يا أخي أصوات الطيور دي الشارع أباحها، والموسيقى الشارع حرمها، عندك اعتراض؟ والغريبة حتى النصوص الجابة وعلها لم يأتي بالحديث الصحيح: لا يكونن من أمتي أقوام يستحلون الحر والحرير والخمر والمعازف. الأخطر من كده قوله صفحة 75، أسمع الكلام ده، قال: صحيح أن الإسلام نهى عن الصور والتماثيل لأنها كانت لأوثان، أي لأنها كانت ذات دلالات دينية شركية، ولكن إذا انتفى هذا الطابع فلا حرمة. التماثيل ذات جوزة، الصور الفوتوغرافية اللي احنا قاعدين فيها دي حلال وحرام. والرسم خلي تمثال تعمل بني آدم بحجر عادين، قال جايز ما في حاجة. قال ليه؟ قال: يعملون له ما يشاءون من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات يعملوا آل داود شكرا الآية. قال: فالتماثيل هنا عند اعتبارها فنا لا رمزا دينيا تعد من نعم الله على الإنسان. طيب، أنا رديت عليه كالآتي في الجزئية دي، قلت له غاب عنه أنها مضاهاة، أن فيها شنو؟ مضاهاة. والدليل على ذلك قوله صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي في صحيح مسلم أن الله يقول لهم يوم القيامة: أحيوا ما خلقتم. وقال: أشد الناس عذابا يوم القيامة المصورون، أولئك الذين يضاهئون بخلق الله، أي يخلقون كخلق الله. فغابت عليه هذه العلة. الأمر الثاني الذي غاب عليه كما قال القرطبي في الجامع لأحكام القرآن المجلد 7 صفحة 247، قال: أما الاستدلال بقصة سليمان على جواز صناعة التماثيل، قال: فما أحفظ أحدا من أئمة العلم من يجوزه، فإن هذا منسوخ بشريعة محمد عليه الصلاة والسلام. ده في شريعة منه سليمان، وشرع من قبلنا شرع لنا إذا لم يكن في شرعنا ما ينسخه، وقد نسخ بقوله: ما وجدت قبرا مشرفا إلا سويته، ولا صورة إلا لطخت، ولا تمثالا إلا طمسته. شفت كيف؟ آخر حاجة غريبة جابه حضحككم شوية، قال: الإيمان والفن. قال شنو؟ لا، الدين والفن. الدين وشنو؟ والفن، كلاهما يدفعان للإنسان بقوة الإيمان وبروعة الفن إلى تجاوز قدراته. قال والله هذا كلام غريب يا أخي، ما قال حلال بس، قال الشيء ده يرفع الإيمان ويزيد القدرات. قال كده وروني نحن قاعدين نغني من 200 ونرقص من 200، القدرات وين نلعب لحد ما الصينيين جمرقوا البترول ده. الصينيين هنا ما عندهم، هكلمك القدرات وين اللي بيرفعوها يا أخي؟ ده كلام